مساكم الله بالخير وحياكم الله معنا في حلقة جديدة من برنامج بصراحة. وضيفي لهذا اليوم مرشح الدائرة الخامسة الدكتور خالد شخير المطيري. مساك الله بالخير أبو بدر. مساك الله بالخير أبو فارس، الله يحييك. يا هلا فيك دكتور. يعني أنا ما أبي أبدأ الحلقة وأتجاوز الكلمة الشهيرة اللي انعرفت عن دكتور خالد شخير المطيري ودائما تردد ترى بالسوشيال ميديا، تكفون. نعم. تكفون يا الربع. شنو سالفة كلمة تكفون؟ أول شيء يعني لازم نتكلم عن حقيقة هذا الموضوع. نعم. أنا كنت مريض وقتها، وكل الندوات اللي أقمناها في ذيك السنة كنت أتكلم فيها. نعم. هذه الندوة تحديدا كنت تعبان وأنا عندي مشكلة بالأحبال الصوتية قديمة. نعم. فجيت وقلت ما راح أتكلم اليوم. ترى هذا الكلام الإعلام الفاسد اللي ذيك الفترة كان يحارب بعض الأسماء. نعم. اجتزأوا اقتطعوا هذا الجزء وروجوه ولم ينقلوا الكلام كاملا. أنا تكلمت قلت أنا مريض اليوم ما أقدر أتكلم، لكن لسبب إذا يذكرون المشاهدين وكل الكويت يذكرون، ذيك الأيام كان في قناة إحدى القنوات أو قضية شهيرة، قناة الوطن تحديدا، يعني كان فيها قضية وفيها كان في شخص يسيء لبعض مكونات المجتمع، خرجوا الناس إلى قناة الوطن وصارت مشاكل وصارت قضية وكانوا في السجن. فجيت وتكلمت أمام الجماهير في مقر الانتخابي للقائمة، قلت أنا ما أقدر أتكلم، أنا عندي مشكلة صوتي تعب، لكن أبيت إني أتكلم وقلت لهم أنا مجروح، أنا مغبون إن عيال الكويت في السجن، فلذلك أنا أرجوكم. وكنت أوجه كلامي للقائمة القبائل المتحالفة. نعم. فالبعض حاول يصور ما كنت أقول، قلت أقول أرجوكم التزموا وطلعوا ناس، ترى عيالنا بالسجن وهذه موجودة، ترى عيال الكويت بالسجن. وكل يعني إن شاء الله أغلب الموجودين في ندوة أحياء ويعرفون هذا الأمر تماما. بس الفكرة اللي خذوها إن تكفون صوتوني. هذا الكلام يعني ما كان بهالطريقة، يعني عرفت. أنا قلت إن وهذا الكلام موجود والناس أحياء، بس اقتطع الجزء هذا جانب. الجانب الآخر يعني تصوير خالد شخير إنه قال تكفون نجح، يعني أنا ما ألوم البعض لكن لازم أوضح أمر. هذا الأمر أول شيء لازم نتفق إنه غير صحيح، وضح ذلك. الأمر الآخر، أنا بعد هالندوة أنا دخلت المجلس 4 شهور، خذلت الناس. بعد أنا ما أتكلم الإجابة، أتكلم إجابة للشعب الكويتي. دخلت المجلس خذلت الناس. بعد المجلس وهي التجربة الأبرز في حراك استمر من 2012 ل 2022، خذلت الناس. فالقضية قضية استخدام. نعم. يعني استقطاع مشهد أو جزء بسيط وتصوير للناس. أنا كنت ساكت طول هالفترة ولا كنت أبرد، يعني يشوفون يتكلمون بتويتر وكذا. بس الآن يعني بعد ما سألتني أحتاج أن أوضح للناس اللي هي تعرف، الناس حضرت وتعرف قضية تصوير الأمور بغير وجه الحقيقة، هذا أمر ما حد يقبله. طالما سألتني أنا بينت لك هذه قصة الفيديو اللي الآن بعض الخصوم الانتخابيين والسياسيين يردون يستخدمونها مرة فقط. يعني أنا اليوم إذا ما لقيت علي إلا الموضوع هذا فأنا بخير الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله ما عليك إلا الله خير. يطول بعمرك. دكتور، يعني قبل 10 سنوات كانت لك تجربة انتخابية ناجحة اللي نعم. هي يعني مجلس 2012، وهذا المجلس أبطل بحكم المحكمة الدستورية، وأنت قلت أنها تجربة كانت يعني تجربة قصيرة 4 أشهر. أبي أتكلم عن هذه التجربة، حدثني عنها. ولا شك أن التجربة قصيرة، يعني ما كانت تجربة طويلة. لا شك أن استفدت من التجربة هذه، استفدت في الاحتكاك مع بعض الرموز البرلمانية في مجلس 2012. استفدت من تجربة أول أغلبية معارضة كنت أنا موجود معها. استفدت في التنسيق في إدارة المجلس في ذيك الفترة في قضية أن الاجتماع على قوانين. أنا كنت عضو في 3 لجان، اللجنة التعليمية ولجنة المعاقين ولجنة الأعراض والشكاوى. نعم. يعني لقصر المدة أنا قلت لك استفدت من نموذج أول أغلبية أنا كنت فيها، أول أغلبية معارضة. يعني أنا مع أن العضو دائما يتدرج في استخدام المساءلة. يعني في قضية أنك أنت الآن لما تجي وأنا بستجوب الوزير الفلاني،
أنا وجهة نظري في مجلس 2012 اللي استخدمته أنا على الأقل، إني أنا استخدمت إجراءات الطبيعية اللي نص عليها الدستور، السؤال البرلماني ومتابعة هذا السؤال البرلماني، وبعد ذلك الاستجواب. أنا كان لي تجربة مع وزيرين، نعم. وزير الدفاع السابق الشيخ أحمد الخالد، ووزير الخارجية السابق اللي هو الشيخ صباح الخالد. استخدمت نفس الأسلوب. كان هناك فيه مواطن كويتي معلوم المكان في العراق أيام أحداث 2003، معلوم المكان، وحاولنا نتواصل مع يعني بعض الجهات الرسمية، وطلعت أنا على البوديوم وتكلمت، قلت إذا لم يكن هناك إجراءات واضحة للمواطن علي حربي أنا مضطر إني أستجوب رئيس وزير الخارجية اللي كان آنذاك الشيخ صباح الخالد. نعم. الشيخ صباح الخالد كلمني وكلمني نائب وزير الخارجية أو وكيل وزارة الخارجية السابق اللي كان في ذيك الفترة قبل أن يتغير مسماه، خالد الجار الله، والتقيت فيه وبين لي الجدية إلى أن وصلني لنتيجة أن عاد المواطن علي الحربي إلى الكويت. استخدمت كذلك وزير الدفاع الشيخ أحمد الخالد. كان هناك مشاكل كثيرة، وكلموني الأخوة في الأغلبية وقالوا انتظر، يعني لا تقدم استجواب، إذا عندك نقاط ممكن هذه النقاط يعالجها الوزير، وإحنا اليوم ما نبي يعني إذا كان الوزير بيعالج الخلل شو المشكلة يعني. فأعطيته النقاط وفي أسئلة عليهم، في صفقة طائرات، في تجاوز مع الضباط في المادة 81 قانون الجيش، في تعيين بنته آنذاك كانت رئيسة القسم ب 2012، اليوم هي وكيلة مساعدة، كنت بقدم سؤال برلماني، أسئلة كثيرة يعني. تدرجت في المساءلة بالضبط إلى أن وصلنا إلى ابطل المجلس. قدمت كتاب، يعني أذكر كان الأخ الله يشافيه ويعافيه الأخ رياض العدساني، نعم، قدم طلب تشكيل لجنة للتحقيقات في استثمارات التأمينات الاجتماعية في 2012. فأول واحد وقع معه الطلب أنا، وقعت معه الطلب بالموافقة، وقلت حق الأخ رياض أنا عندي طلب مماثل، نشكل لجنة تحقيق في استثماراتنا الخارجية، نفس المكتب هذا اللي بيجي بيحقق في استثماراتنا في التأمينات نبي نفسه يحقق في الاستثمارات الخارجية. اليوم منو كويت يعرف شنو حجم ارتفاع الاستثمارات، وين قاعدنا نستثمر، هل حنا ماشيين بشكل جيد؟ معلومات سرية يعني. بالضبط. أنا ما عندي مشكلة، خلي يجينا شيء علمي. اليوم الآن حتى معلومات سرية في صندوق التأمينات الاجتماعية، استثماراتنا في التأمينات الاجتماعية قدمنا طلب وافقوا عليه. أنا قدمت طلب مماثل في ذيك الفترة أن نشكل لجنة، نفس اللجنة هذه محايدة أو لجنة خارجية تجي تحقق شوف شنو استثماراتنا في مثل ما هي في التأمينات في الخارج. أنا قدمت يعني لضيق الفترة قدمت كثير من الأسئلة وقدمت، بس أنا بتكلم على يعني أبرز ما الأمور اللي يعني اللي قدمتها في الاقتراحات. أنا قدمت مع مجموعة من النواب اقتراح محكمة الأسرة اللي تم إنشاؤها في 2016. صحيح. يعني هذا الاقتراح كان في 2012، تم إقراره في 2016 بالضبط. محكمة الأسرة بالضبط، هذا تقدمنا فيه في 19/3/2012. نعم. وقررت محكمة الأسرة بفضل الله سبحانه وتعالى في 2016. قدمت كذلك قانون مختص في يعني البعض يقول إنه والله يعني في ملف البدون مثلا، إنه والله حنا يعني البدون يعني الناس قاعد يتكلمون كلام بالانتخابات وبعد الانتخابات. لا، أنا وغيري يعني أنا حتى لا أنصف، يعني قدمنا في قانون في موضوع البدون تكلمنا عن نقاط أساسية، يعني أنا ما بس بذكر جزء بسيط منها. تفضل. تكلمنا عن إصدار شهادات الميلاد والوفاة، إصدار جوازات، وثائق الزواج، إصدار رخص القيادة، العلاج المجاني، حرية التنقل خارج البلاد، يعني التعليم المجاني اللي الآن الدولة. أي نعم. ففي نقاط كثيرة ذكرناها. الفترة السابقة الحكومة، يعني هذا كان ب 11/4/2012، الفترة السابقة الحكومة
ما كانت جادة في قضية البذور، حتى في الاقتراحات السابقة ما كانت جادة. أنا متفائل في العهد الجديد أن هناك إلى الآن هذه الأزمة قاعد تكبر يعني. بالضبط. لم يتم حل مشاكلها، وأنا جاي لها يعني راح أتكلم لها بنوع من يعني بشيء من التفصيل بسيط. جميل. هو حتى لا أطيل يعني في موضوع الاقتراح الآخر اللي هو تثمين أم الهيمان. تثمين أم الهيمان كان هذا الاقتراح. شنو السبب تثمين أم الهيمان؟ إن في تقارير رفعت إن هذه المنطقة ما هي صالحة، موبوءة. نعم، إن هذه التقارير بيه شوف هني يقول إن 50,000 مواطن يعيشون تحت خطر السموم الكيميائية. هذا كلام أنا مقدمه في 16/5، وللأمانة يعني أنا مقدمه مع مجموعة من النواب في 16/5 في 2012. طلع حكم قضائي من المحكمة مؤخرا يقول إن هذه المنطقة غير صالحة للسكن. الأمر الأخير اللي أنا قلته قبل الانتخابات وقدمته في 3/6 اللي هو نقل المنشآت العسكرية والمباني العسكرية خارج منطقة يعني اليوم الكل يعلم أن لما تعرضنا للغزو في 90 دش الجيش العراقي وصعد فوق وزارة الكهرباء وشاف تحته الجيش جنب الحرس جنب الداخلية. فأول شيء ما هي حصافة أنك تحط المؤسسات العسكرية كلها جنب بعض متلاصقة. الأمر الآخر سويت زحمة داخل العاصمة. الأمر المهم أنه يجب أن هذه الأمور أن تكون خارج أسوار المناطق المدنية يعني. بالضبط. لأن لسبب يعني أنت اليوم ترى لما يتكلمون والله ما في كلفة، اليوم كلها يعني بركسات وكلها اللي داخل الكلية تجيبون. فأنت انقل هذه الجهات الثلاث العسكرية، حط مثلا واحدة بالجنوب واحدة بالشمال واحدة في الوسط في صوب صبحان، وسوي نفس النفط الآن كلهم يداومون الشركات في الأحمدي في المكتب مؤسسة مكتبهم الرئيسي صحيح. في الديرة. أنت كذلك حط مثلا القيادة العليا لهذه الجهات الثلاث. القيادة موجودة، لكن الوحدات العسكرية هذه التدريبية تكون خارج جميل. نعم. جميل. يعني هذه باختصار المقترحات والمشاريع اللي نعم. تقدمتها خلال 4 أشهر نعم. من عمر مجلس 2012. نعم. بعد مجلس 2012 نعم. أبو بدر يعني جاءت حملة المقاطعة الضخمة صحيح. يعني بقيادة رموز المعارضة والتكتلات السياسية المؤثرة. يعني هل تعتقد بأن تجربة المقاطعة كانت تجربة ناجحة بالتأثير على السلطة ولا لا؟ يعني شوف دائما أنا أقول شغلة مهمة، أن الحكم قبل النتائج يعني يختلف عن الحكم بعد النتائج. جميل. يعني احنا الآن لما نجي بعد 10 سنوات من المقاطعة نقول لو كنتم احنا ترى في ذيك الفترة كنا نحتاج قرار. نعم. يعني ممكن كثير من الناس كانوا معانا في المقاطعة بس يقول لو ما كنت احنا ذيك الفترة كان خطأ صواب ما حد يدري. بس لما تجيني بعد 10 سنوات تقول لو كنتم قاطعتم. أنت قبل 10 سنوات ما تقدر تقيم النتائج لأن على أرض الواقع ما شفت شيء بعد. نعم. بس الحين بعد 10 سنوات إذا أنت تبي تقيم هذه التجربة. الموقف كان بحجم الحدث اللي صار. نعم. بوجهة نظري إن المقاطعة في ذيك الفترة كانت مستحقة. في ذيك الفترة. اليوم لا تغير الوضع. فأنت لما تقولي والله إن إحنا قاطعنا إن المقاطعة كانت إيجابية، لا إحنا ترى يعني جزء من فوائد المقاطعة إنك كشفت للشعب الكويتي إن المعارضة يعني ما عندها أهداف مثل ما يروج لها بعض الناس القراب من السلطة، ما عندنا مشكلة ترى مع لا الأسرة ولا الحكومة. والمعارضة هي تعطل التنمية، فأبو عندك الآن كشف هالادعاءات الزايدة إنك أنت ما عندك أي مشكلة في قضية إنك أنت المعارضة كانت تعطل التنمية. وناس كانت يعني في ناس جزء من الناس كان يقول هالكلام، يبقى طلعنا قاطعنا وجاء شفتوا البلاوي اللي صارت صندوق الجيش وصندوق الماليزي وكذا كلها جت في طيب بعد المعارضة عن المشهد السياسي خلال 10 سنوات عن طريق عدم المشاركة مقاطعة، شو اللي أنتجه؟ أنتج مشاكل كثيرة. بس أنا اليوم مثل ما قلت لك يعني أنا اليوم ما أتكلم عن نفسي، أتكلم عن المعارضة بشكل عام وعلى رأسهم. يعني أبو عبد العزيز راح يشارك في الانتخابات. نعم. السيد أحمد السعدون. نعم. اليوم لما أشارك وأحس إن مثلا الوضع قضية مش صوت أو صوتين، قضية في بيئة صالحة للعمل للإنجاز، هذا اللي خلى أبو عبد العزيز وغيره وأنا منهم إن ننزل الانتخابات. إن الآن نتوقع أن الآن في بيئة صالحة
للإصلاح السياسي. طيب أمام هذه البيئة المنتظرة للإصلاح السياسي بعد 29/9 احنا أمام مجلس أمة جديد، فصل تشريعي جديد. هذا المجلس يخلو من الرئيسين مرزوق الغانم وصباح الخالد. نعم. شنو الاستحقاقات المطلوبة على مجلس الأمة؟ والله يعني الاستحقاقات المطلوبة على مجلس الأمة، أنا بوجهة نظري أن خطاب سمو الأمير اللي يلقاه سمو ولي العهد وضع خارطة للطريق، أنه يجب أن يكون إصلاح شامل، وتحدث في الخطاب عن تدخل السلطة التشريعية بالسلطة التنفيذية، وتحدث كذلك بالخطاب أن السلطة التنفيذية لم تقم بأدوارها. أنا أعتقد بوجهة نظري إحنا المطالبين الآن كمرشحين قبل النجاح في الانتخابات، أنا وغيري، أن نهتم في مؤسستنا. أنا جاي على موضوع الحكومة، لكن البعض الآن في الدواوين شنو خطة عملكم؟ أنا بس أحب أوضح نقطة مهمة جدا، أن خطة العمل أو برنامج الانتخابي كبرنامج تضعه في الانتخابات اللي فيها قوائم، فيها جماعات حزبية. ينزل الحزب، حتى لما تقول لي الآن في جماعات حزبية، لا الأمر يختلف. الجماعات الحزبية مثلا في تركيا، في أمريكا، في أي مكان، ذولي مرشحين وينزلون انتخابات، يقولون عندهم برنامج انتخابي، إذا نجحوا وحصلوا على أغلبية يكلفون هم يكونون الحكومة، هم الحكومة يكونون. فهذا الفرق بين أنك أنت الآن شنو عندك برنامج انتخابي. أنا أعتقد أن احنا عندنا أول شيء إصلاح المؤسسة التشريعية، أول شيء احنا نصلحها. اليوم نشوف في بوادر تصريحات السلطة القضائية، تكويت مرضى القضاء، في كذا، في تغييرات، كذلك السلطة التنفيذية في كذا، في إصلاحات. السلطة التشريعية بالضبط، أوجه إصلاح. احنا بالضبط أنا جايك أوجه الإصلاح في السلطة التشريعية. أول شيء في 3 قضايا. أول قضية الدستور. احنا اليوم أنا أشوف بوجهة نظري إنه ما في ظروف مواتية لإصلاح الدستور، كثر هالظروف هذه، توافق القيادة السياسية مع الحكومة، مع ما أقول المعارضة، مع نقول الفريق الإصلاحي. جميل. فهناك مواد يعني بس بعرج عليها بشكل سريع. طبعا هي 3 نقاط: إصلاح يعني تعديل الدستور، إصلاح اللائحة الداخلية، بعض القوانين المهمة اللي يجب إقرارها في المرحلة القادمة. أتكلم عن إصلاح الدستور، يعني في شغلات وهي أسباب مشاكلنا الفترة السابقة، اللي هي أول شيء قانون تشكيل المحكمة الدستورية. أول شيء قانون تشكيل المحكمة، هذه نصت على أنها يعني قانون المحكمة الدستورية في المذكرة التفسيرية تتكلم أنها يعني هذه جهة قضائية، ما هي محكمة. الحاصل عندنا الآن هذه محكمة قضاة. بينما في المذكرة التفسيرية ما تتكلم المحكمة الدستورية عن قضاة، تتكلم عن قضاة ونواب ووزراء، لأن هذه محكمة ذات طبيعة سياسية، يعني بمشاركة ال3 سلطات. بالضبط. لأن أصلا إحنا دستور لما نجي الدستور نفسه في المادة 174 ومادة 175. مادة 174 تتكلم عن ضوابط. المادة 174 تكلم عن الضوابط وحط ضابطين فقط للتعديل. أول شيء قال بعد 5 سنوات من تطبيق الدستور اللي طبق في 62 افترض في 67 شفنا مكان من خلل في الدستور. الدستور ترى مو قرآن. صحيح. البعض يقول الدستور ترى ما هو قرآن، ما في صالح لكل زمان ومكان إلا القرآن. البقية واضع الدستور في المادة 174 175 قالوا يجب تعديله، حطوا ضابطين فقط: لا يتعارض المادة 4 قانون توارث الإمارة، وأن يكون لي مزيد من الحريات. جميل. أنا عندي مواد كثيرة بس بذكر يعني على عجالة أذكر يعني في قوانين أصلا متضاربة مع الدستور. يعني قانون الجنسية اللي تكلمنا عنه، قانون الجنسية متضارب مع الدستور، إنه يقول لا يجوز للقضاء النظر في مسائل الجنسية، بينما المسائل السيادية الدستورية مادة 166 من الدستور إن قضية في قضية القضاء في المادة 166 هذه مادة 166 حق التقاضي مكفول للناس. فأنت شلون تقول هني في قانون الجنسية أنك ما يجوز للقضاء النظر في الموضوع؟
فهذه من النقاط المهمة. في أمر في النقاط بشكل يعني سريع، في المادة 80 من الدستور اللي تكلمت عن عدد النواب. اليوم احنا ترى 62 في عام 62 كم عدد الكويتيين؟ مليون و400 ألف تقريبا. بالضبط. 50 لا اللي يصوتون يعني. اللي يصوتون الآن شوف الدائرة الخامسة، الدائرة الخامسة قريب الحين. احنا عندنا نصيب الأسد. بالضبط. فقضية تعديل الدستور، تغيير العدد من 50، هذا الآن أعتقد أنه لازم، لأن لازم نعدل الدستور. المادة الثانية، المادة 98. المادة 98 تتكلم عن على الحكومة تشكيل فور تشكيلها تقديم برنامج إلى مجلس الأمة وللمجلس أن يبدي رايه الملاحظات. أول شيء هذا ما كانت مطبقة في السابق، الآن قاعد تطبق في المجالس الأخيرة. بس في تعديل عليها اللي هو شنو؟ إن نقول إن ما يكون أن للمجلس أن يبدي رأي، لكن إنه يتعدل أن يكون هناك اشتراط أخذ ثقة المجلس ابتداء من أول يوم، أن يكون في تصويت على الخطة، موافقة وعدم موافقة. المادة الرابعة، المادة 116 تتكلم عن ما يجوز أن احنا نتكلم في المادة 50 عن فصل السلطات. حتى في خطاب سمو الأمير القاسم والعيد أكد على فصل السلطات، والمادة 55 من الدستور تؤكد على فصل السلطات. تعلم أخوي علي، يعلم أخوي المشاهد، أن المادة 50 هذه في قضية السلطة التشريعية، أن لا يجوز انعقاد السلطة التشريعية إلا بحضور واحد من السلطة التنفيذية. فأمور السلطة التشريعية كلها تعطل، معلقة على وترهن على شخص، معلقة على السلطة التنفيذية. فوين فصل السلطات؟ التعديل شو يقول نضيف عبارة دون أن يكون حضورها، يجب أن تمثل الوزارة في جلسات مجلس الأمة برئيسها أو أعضائها. نضيف عبارة نقول دون أن يعد حضورها شرطا لصحة انعقاد الجلسات. يعني هذا صار عليه لغط في المهم يكون في نصاب وتعقد الجلسة. اللائحة الداخلية بعجالة 3 نقاط. احنا عندنا اللائحة الداخلية الحين وبعض القوانين اللي قلت اللائحة الداخلية من ضمن الداخلية. أول نقطة تعديل مادة 35 من اللائحة الداخلية، تصويت سري. ليش سري؟ ليش تصويت المناصب سري؟ يعني أنا اليوم أراعي والله ما بصوت حق أبو فارس، بصوت حق أبو فارس في نائب الرئيس، ما بصوت حق خالد ما ودي يزعل، فخليتها سرية. ولا أنا مصوت حق أبو فارس أبي رأي أبو فارس أمام العلن. يجب الأصل في المؤسسات التشريعية الشفافية جميل. والوضوح مع الناس. فقضية تعديل المادة 35 أن التصويت علني، خلي الناس تعرف أنت صوت حق منه. ما في شنو المشكلة فيها؟ أنك تكون أنت واضح للناس اللي صوتوا لك، بيعرفون أنت صوت حق منه. واقع الأمر اللي قاعد يصير شنو؟ صوتي لفلان لا نصوت لفلان. نعم. التجارب السيئة اللي شفناها الفترة السابقة، أنا خاصة مجلس 2020 يعني واللي قبله والله صوتي كان لفلان وأنا صوت. ليش؟ خلي عندك جرأة واجه الناس، قول صوتي لفلان صوت لفلان علني. فهذا أمر لازم يعدل. المادة الثانية اللي هي اللائحة الداخلية، المادة 17. هذه نقطة مهمة جدا اللي تتكلم عن يعني تتكلم عن الاستجوابات اللي تكون، يعني هم حاطين أسبوعين اللي هي قضية إن أو عفوا المادة 135. المادة 135. نعم. المادة 17 تتكلم، صارت مع يوسف الفضال. المادة 17 من اللائحة الداخلية اللي شنو تقول؟ الخاصة باستقالة نائب مجلس الأمة أن يكون قرار المجلس بقبولها تلقائي دون أن يكون له حق رفض. ليش واحد عضو مجلس الأمة قدم استقالته؟ حياك. يعني اليوم في كل مؤسسات الدولة واحد قاضي قدم استقالته، وزير قدم استقالته، ليش أخلي تصويته؟ ما قدم استقالته. وين المشكلة هذه؟ صارت معانا. ليش احنا نقول تقييم الدستور؟ قيمنا وشفنا طحنا في المشكلة. نعم. مجلس مرزوق تعلق استقالة النائب سنتين بالكويت كلها، وحرم الدائرة الثالثة من شخص ممثل الدائرة الثالثة طول الفترة هذه. ما عرض، ما قدم، ما في جلسة. فأنا أقول هذه إنه مجرد يتقدم قبولها تلقائي. صحيح. المادة 135 آخر شيء باللائحة الداخلية، هم طحنا فيها مشاكل في اللائحة الداخلية. نعم. إن الخاصة بطلب تأجيل الاستجواب في الفقرة الأخيرة، ولا يكون التأجيل أكثر من هذه المدة إلا الحين الوزير إذا عنده استجواب كم يأجل؟ أسبوعين. يعني حاطين فيها شغله شو يقولون؟ ولا يكون التأجيل أكثر من هذه المدة إلا بموافقة أغلبية المجلس. هذه يجب هذه العبارة أن تلغى. زين. ويكتب شنو هني؟ إن فقط أسبوعين ولا يجوز أكثر من ذلك. نعم. المزمع وين طحنا فيه؟
هني ترى طحنا بالمزمع. هذا الترك. بالضبط، هني طحنا بالمزمع. اللي هو شنو؟ الا بموافقه اغلبيه المجلس. احنا لما نشيل خلاص اسبوعين نقطه فقط، هني دشوا على المزمع ان المجلس يصوت. استجوابات رئيس الوزراء السابق ناصر محمد دشوا هني. احنا لازم نحدد يعني هذه الامور. بالتالي يعني احنا تكلمنا عن تعديل بعض مواد الدستور وتعديل نعم. ايضا بعض مواد اللائحه الداخليه للمجلس. هذه القوانين اللي تعتبر يعني من اولوياتك. نعم. وتعتبر استحقاقات مجلس الامه القادم. يعني شوف انا تكلمت عن انا وجهه نظري. اول نظام يعني اول قانون النظام الانتخابي. يجب ان يكون نظام انتخابي عادل. يعني قضيه ان دائره مثلا 5 عددهم 244,000 تقريبا ودائره 70,000 هذا ما هو يعني باي دوله في العالم. فانا بوجهه نظري ان قضيه توزيع الدوائر توزيع عادل استحقاق قادم على السلطه التشريعيه. امر اخر ما يصير بوجهه نظري ان انت دائرتك يلي بالدائره الاولى والثانيه والثالثه يطلعون 10 نواب يمثلون الدائره وانت ما لك حق الا تختار واحد. فقضيه عدد الاصوات انا اشوف انه مهم. يعني قضيه حكر على صوت واحد يفترض الان الصوت الواحد يتغير، توزيع الدوائر يتغير، صوتين يعتبر عادل، يعني اقصد ان 3 4 يعتبر عادل. يعني راح نقع بنفس المطب. لا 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 شوف انا الدوائر 25 انا اعتقد انها في جانب العداله عندها مشكله، بس في جانب التمثيل حقيقي. لان في الدوائر 25 كنت تصوت حق 2 من النواب. صحيح. دائرتك مثلا دائرتي واللي ينجحون 2 واللي ينجحون 2 يكون لك حق في ايصال 2 عند دائرتك، لكن الحين 10 قاعد يوصلون انت ما لك حق لا تصوت حق واحد. فانا اقصد النظام يجب ان يخدم موضوع العداله وعدد الاصوات. الامر الاخر البدون. يعني انا اليوم هذه المشكله مشكله حقيقيه وكبيره ترى، وانا اقول ان هذه الفتره يعني اللي قاعد نلمس فيها نيه للانجاز ونيه لطي الملفات السابقه. انا ما اقول يعني اشرق واغرب واتكلم، انا قاعد اقول في اتفاق على قانون اللي قدموه جمعيه المحامين. انا قعدت مع بعض القيادات يعني بعض الجمعيات الناشطين والجمعيات البدون وسالتهم سؤال واضح، انتم راغبين يعني موضوع القانون البدون اللي قدمته جمعيه المحامين هذا تعتقدون انه منصف؟ قالوا منصف. فاليوم هذا القانون مقدم من جمعيه مهمه ومعروفه جمعيه المحامين الكويتيه، واعتقد ان هذا القانون يجب ان يقر ويحل هذه الازمه او يطوي هذا الملف نهائيا. بالضبط. يعني اصحاب الشرع قاعد يقولون هذا القانون هو يحل المشكله، واعتقد في توافق حتى في المجلس السابق، بس ما رانا قانون جمعيه المحامين. قانون جمعيه المحامين يعني هذا القانون قانون مهم جدا. هناك كذلك يعني قانون المسيء والقوانين المقيده للحريات. ما يعقل اخوي علي ان كويتيين مهجرين كويتيين بالسجن عشان قوانين وضعتها المجالس السابقه. يعني تخيل كويتي مهجر عشان رتويت، كويتي بالسجن او كويتيه مهجره عشان رتويت، كويتي بالسجن عشان رتويت. هذه قوانين يفترض ان تنسب باسرع وقت. جميع القوانين المقيده للحريات من ضمن المسيء قانون المسيء، قانون الجرائم الالكترونيه، قانون الاعدام السياسي. يعني في النهايه هذه القوانين المقيده كلها للحريات يجب ان تعدل. الامر الاخير القانون الاخير يعني قانون مهم، قانون الغرفه. يعني صار كلام الغرفه يعني انا ما ادري يعني شنو مشكله الغرفه في قضيه ان لا تكلم. قالوا احنا قانوننا سابق ولا عندنا مشكله فيه. انا عندي يعني اقتراح باذن الله راح اقدمه في المجلس القادم اذا الله وفقنا، اللي هم يبونه بحقيقه ان اليوم ليش الغرفه محتكره عند ناس معينين؟ اليوم المناطق التجاريه في التجار في المناطق الجنوبيه عندهم توسع الان في صباح الاحمد وفي تجار في المناطق الشماليه في الجاره في توسع. ليش ما تنشا كل محافظه فيها غرفه تختلف عن الغرفه؟ في غرفه حاليا موجوده تكون هي في العاصمه. وهو بالاساس شنو دور غرفه التجاره؟ يعني هو دورها مثلا استئناس الحكومه بارائها في القضايا الاقتصاديه. استئناس الحكومه تستأنس دائما في القضايا الاقتصاديه، تقدم لهم القانون وتنظر فيه.
في موضوع يعني خلينا نقول الوكالات الخارجيه لكن انا اتكلم الان يا اخي احنا ما نقول غرفه واحده. ليش ينزعجون؟ الان في محافظه الاحمدي محافظه كبيره تصير فيها غرفه تجاره مستقله. محافظه الجهره تصير فيها غرفه تجاره مستقله. الفروانيه غرفه تجاره مستقله. تدري كم عددهم؟ اللي عندهم رخص بشكل رسمي غير اللي ما راح يسجلوا بغرفه. 70,000 كويتي، 70,000 شركه عفوا. 70,000 شركه. اي فانا اقصد انه ليش ما يعني كنوع من التشجيع، بس ما راح يرضون، يبون الغرفه واحده. لكن انا كمواطن كويتي بقول انه ليش ما تكون غرفه بالاحمدي وبالجهره؟ هذا الامر ما راح يبونه، ما يبونه ولا يبونه يصير. لكن حقيقه الامر ان هذا الامر راح يسحب منهم بعض الصلاحيات. لو تقدم قانون مثل هذا تعتقد يمشي يمر؟ باذن الله، شو المشكله؟ وما يقدرون ترى يعلنون بالعلن انه ضد غرفه التجاره تكون 6 مثل ما هو معمول ترى بالخليج. ترى بالخليج المحافظات نعم الخليج مو نفسنا محافظات ما يعني غرفه تجاره الرياض، غرفه تجاره الدمام، الامارات غرفه تجاره دبي، غرفه تجاره ابو ظبي، احنا بنسوي نفس الطريقه. شو المشكله عندكم؟ هم ما راح يعلنون بالعلن انهم ضد لكن انا راح اتبنى هذا الشيء وتكون الغرفه التجاره 6 فروع 6 محافظات. طيب دكتور، بما انك انت ذكرت استحقاقات مجلس الامه القادم، في المقابل هناك استحقاقات على الحكومه ايضا. نعم. شنو هي؟ والله شوف، يعني اول شغله مهمه يعني لازم اذكرها قبل البدايه في موضوع الحكومه او الادوار المطلوبه من الحكومه القادمه. الشعب، واقول حق الشيخ احمد النواف سمو رئيس مجلس الوزراء الشيخ احمد النواف، الشعب ترى متفائل فيك. متفائل لسبب شاف خطواتك الاصلاحيه اللي كل شيء فيها. في شغلات الشعب الكويتي شافها بأم عينه. شاف قضيه منع النواب السابقين من الذهاب للوزارات، في المقابل طلبت من المسؤولين فتح مكاتبهم. شاف قضيه مرسوم الضروره في قضيه البطاقه المدنيه. شاف الان جهد وزارة الداخلية في مكافحة شراء الأصوات. في أمور كثيرة. فالشعب الكويتي أنا لمسته ترى بالدواوين، الشعب الكويتي متفائل بالقرارات الإصلاحية اللي قاعد يقوم فيها أحمد النواف. بس إلى الآن هذه قرارات كلها تعتبر إدارية على بالضبط. المستوى الإداري. بالضبط، وقرارات يعني خلينا نقول مؤشر وإن كان بطيء بس مؤشر في إصلاح. أول نقطتين قدام رئيس الوزراء القادم سواء أحمد النواف سمو الرئيس أو أي شخص أو رئيس وزراء آخر، وصار أتوقع يعني واضح أن أحمد النواف، فالكلام موجه للرئيس الوزراء القادم. أول شيء أنت عليك، أول مسؤولية تقع عليك في اختيار الوزراء. يعني قضية المحاصصة كلمك فلان ولا كلمك، هذه شفناها في الحكومات السابقة وعرفنا التجارب في قضية شلون وزر البعض. اليوم أنت لازم تختار رجال دولة، رجال في مرحلة مهمة من تاريخ الكويت السياسي. الأمر الآخر لازم تعرف أن مو بس عند اختيارهم تقف العملية، حتى الآن في عملك مع الوزراء. ترى البعض يعتقد أن إذا مثلا رئيس وزراء النواب هم اللي يحاسبون الوزراء، لا مو صحيح. المحاسبة الأولى للوزراء من رئيس الوزراء. يفترض هو اللي يحاسبهم في مجلس الوزراء على تقصيرهم قبل أن يحاسبهم النواب. هذه النقاط المهمة. في شغلات يعني الشعب الكويتي يبيها من أحمد النواف. الشيخ أحمد النواف رئيس الوزراء القادم يبي نقاط مهمة جدا، بس أنا قبل لا أقول بس بوضح بعض النقاط بشكل يعني الشعب الكويتي يعلم. ترى الشعب الكويتي أبو فارس كلام المشاهدين ترى صاروا دقيقين يتابعون كل شيء. يعني لما تجي تقول تقرير الشال وتقرير كذا، يمكن قبل يعني كان يقولها واحد بس من السياسيين وينسبونه شايفينه ويحطونه لا ينسبونه للسياسي، ينسبون هذا التقرير. والله قال مثلا النائب السابق فلاني انه كذا، الان ينسبونه للمصدر نفسه. تقرير الشال شو يقول؟ ان فوائد بعد سعر البرميل في موازنه 2020 23 في شهر 8 هذا فقط السعر كان $65 بينما السعر المتوسط كان 104، بمعنى ان هناك فوائد 10 مليار دينار فوائد. الشعب يشوف ان هذا تقرير الشال ان هناك فوائد. في امر اخر ويبي يعني اليوم ترى الشعب الكويتي لا يصورون البعض انه والله الشعب الكويتي انه شعب يعني مرفه
لا لا، في شعب، ترى في شعب نسبة كبيرة مديون ترى. وشوف ان الكويت في الحكومات السابقة تقرض بعض الدول وبعد سنوات تسقط هذه القروض عن الدول. فانت شنو عندك مشكلة انك تعين الكويت؟ انا ما اتكلم عن قضية تكسب ما تكسب، انا اتكلم عن ناس قاعد نلمس هالشيء عندهم. وفي مجموعة انك تشير الى اسقاط القروض. بالضبط بالضبط. انا اتكلم عن الان في مجموعة الحين، لما اتكلم الان عن اسقاط القروض في مجموعة تنام 5 سنين، ولما تتكلم عن اسقاط القروض يطلعون الخبير اللي ما ادري شنو ورئيس غرفة ما ادري شنو، وان هذا يخل باقتصاد الكويت. هذول ينامون ما يقومون الا اذا طلعنا في موضوع اسقاط. وهذا اسقاط القروض عن منه؟ انت ما تكلمت الفعاليات هذه الاقتصاديه، ما تكلمت عن اسقاط قروض الحكومه للدول الاخرى، بس لما تجي على المواطن، فانا اقول الشيخ احمد النواف، الناس يشوفون الفوائد الماليه، وفي النهايه الكويت اولى بعياله، وفلوس الكويت للكويت. الامر الاخر اقول له، اتمنى ان المستشارين اللي عندك ينقلون لك كل شيء قاعد يصير. يعني انا اليوم مثلا صباح الاحمد، أنا متقدم الساعة، بس ما ذكرتها، مقدم إنشاء جامعة أم الهيمان. الآن يعني افترض المستشارين والمسؤولين يعرفون، أنا يعني جيت دواوين وزرت دول مسؤول، صباح الأحمد يبون جامعة ومستشفى، ترى مو شغلة كبيرة، يبون جامعة ومستشفى، يبون طريق السادس 6:30 يوصل. هذول ترى يعني هذه حاجات الناس المفروض تكونوا أنتم عارفينها. قضية المعلومات المهمة. اليوم أتكلم عن ديوان الموظفين وديوان الخدمة المدنية. هذا قبل على وقتنا ديوان الموظفين. ترى في 2 دكاترة قاعدين ينتظرون ما تعينوا. فالماجستير 31 حاليا. الجامعيين وهو العدد اللي خرج 3000 على قوائم الانتظار. بالضبط. العدد كله الآن، العدد كله تقريبا، مو تقريبا، عدد تحديدا الإناث اللي قاعد ينطرون وظائف 4909 كويتية تنتظر وظيفة. الكويتيين 3000، الذكور عفوا 3409، التوتل 8318. أنا بس بعطي أرقام. هل يعتبر هذا الرقم يعني مؤشر خطير؟ طبعا هذا الرقم ترى تاريخ 30/6/22، 30/6 قبل شهرين. بس بعطيك رقم، بقول حق يعني الحكومة هذه، الشيخ أحمد النواف والوزراء، هذه طبعا إحصائيات الجهاز المركزي الدولة كلها طالعة بشكل رسمي. هذا التقرير راح أقرأه الآن في 30/6/21. بتكلم عن القطاع الحكومي. تدري كم خليجي موظف في القطاع الحكومي الكويتي؟ 5000. 5000 خليجي. 5000 خليجي، هذه إحصائياتهم في 30/6. احنا ايش قلنا كم الكويتيه ملاقيه وظيفه؟ 4900 يعني 5000. زين. كم دول عربيه اخرى في القطاع الحكومي موظفين وفق تقرير الحكومه؟ كم من مواطنين الدول العربيه موظفين في القطاع الحكومي؟ عددهم 47000. كم عدد الدول الاسيويه غير عربيه؟ 34000. دول افريقيه غير عربيه 244. دول اوروبا 522. دول امريكا الشماليه 432. امريكا الجنوبيه 39. استراليا موظفين بالحكومه. استراليا ونيوزيلندا غير مبين الجنسيه 2784. هذا تقريرهم. شنو غير مبين الجنسيه؟ بدون. يقول بدون. ليش تقول غير مبين الجنسيه؟ الجمله كم؟ التوتل 90,000 وافد موظف. هذا 90,000 وافد. بس في عندك قطاعات انت محتاج فيها وافدين. أنا ما أتكلم. الصحة، التربية، بعض القطاعات أنت محتاج فيها أنك تعين وافدين. في الأردن كدولة طلعت على، ويمكن في دول أخرى، في الأردن ديوان الخدمة المدنية عندهم إذا جاء مثلا أردني يقدم على وظيفة معاه دبلوم زراعة مثال، ورحت أنا كتاجر أردني بوظف وافد عندي بالشركة، فلما جيت بطلع له إجراءات الإقامة ما يطلعون لي، يقول انك انت جبت وافد معاه دبلوم زراعه، بينما عندنا احنا في اردني معاه دبلوم زراعه هو لحق في الوظيفه. في الكويت هذا كلام موجود بس مش مطبق. لا يطبق. فانا اليوم لما اتكلم عن احصائيات في موضوع التوظيف، يعني احصائيات يعني تخرف. انا اتكلم عن ان صباح
أحمد النواف. اليوم الشعب عنده مشاكل، عنده ديون. اليوم الشعب عنده مشاكل في التوظيف. اليوم الشعب عنده مشكلة في الإسكان. فلذلك الكلام الأخير على جزئية الحكومة، احنا نتعامل معك وفق المادة 98 بالدستور. على رئيس الحكومة فورا تقديم خطة العمل. لا تقدم لي خطة عمل وسنقوم بإذن الله بحل المشكلة الإسكانية. الخطط الإنشائية هذه ما تفيد. احنا نبي تواريخ في خطة عمل الحكومة والتنفيذ. تواريخ والتنفيذ. أما تحط لي شغل إنشائي إنه والله سنقوم بحل القضية الإسكانية، سنقوم بحل قضية البدون، سنحل بقضية الجامعات، في شغلات كثيرة. أنا قاعد أحس أن هناك في نفس إصلاحي، لذلك قاعد أتكلم. نتمنى يكون لنا صوتنا لصدى عندهم وننبه. اليوم ترى أبو فارس كل الكويتيين ما يحلمون أن الجزر الكويتية تكون يعني فيها مثلا ترفيه، منتجعات سياحية، منتجعات. عيالنا الصغار الآن شو يقولون؟ بنروح البحرين ولا بنروح كذا ولا بنسافر برا. ليش الكويت ما يصير فيه؟ ليش ما يصير في الكويت ترفيه؟ ليش ما نهتم في الجزر؟ ليش ما نهتم في الجامعات، في المدن الإسكانية؟ أنا ترى تدري من يضيع الكويت أبو فارس؟ العجز الاكتواري. أهل العجز الاكتواري ذول، العجز الوهمي، وهل بعد وياهم اللي هم الدورة المستندية. شفت هذول أهل العجز الاكتواري والدورة المستندية هم سبب تعطيل الحياة في الكويت. هذول أكثر ناس ينظرون بالكويت، يسمعون كلام. وإذا قلت له قال والله في الدورة المستندية إحنا ما نقدر. أنا أقول الناس متأملة فيك يا أبو نواف. الشيخ أحمد سمو رئيس مجلس الوزراء متأملة فيك. الناس ترى محتاجة القروض، محتاجة السكن، محتاجة الجامعة، محتاجة الترفيه. إحنا في 10 سنوات كان في أمور كثيرة، الآن نبي كويت أفضل. وبإذن الله متفائلين معك دكتور. الله يطول بالعهد الجديد وبالحكومة الجديدة أيضا. أنا قبل لا أختم عندي سؤال مهم. يعني ملف العفو إلى هذه اللحظة لم يغلق بالكامل. ملف سجناء الرأي أيضا إلى هذه اللحظة لم يطوى هذا الملف. هل عندك تصور لحل هذين الملفين بحيث أنه ما يصير عندي مشكلة ثانية ومهجرين ثانيين، وما تصير عندي مشكلة رأي أخرى وينسجن على أثرها صاحب الرأي؟ نعم، أنا قلت إصلاح يعني تعديل كل القوانين، ما تتم إلا بتعديل كل القوانين. لكن حنا الآن عندنا استحقاق سريع. قلت هذا أثناء تسجيل الانتخابات أن الشيخ أحمد النواف يعني ليش التأخير في قضية إصدار عفو عن المساجين السياسيين وعن المهجرين؟ ليش؟ يعني يفترض الآن ولا يكون هذا الملف عرضة للمساومات بالضبط السياسية. بالضبط، يعني هذا وفقا للدستور. إذا لم يكن عن طريق مجلس الأمة فيكون عن طريق سمو الأمير. صحيح. عدل ولا ما عدل؟ فلذلك شو المانع؟ احنا اليوم ترى نحس بمعاناتهم كلهم خارج الكويت، ترى مهجرين. يعني احنا حسينا بمعاناة اخواننا المهجرين في تركيا 3 سنوات، وحاسين في معاناة اخواننا الآن. ترى بعضهم الآن مهجرين 9 سنوات 8 سنوات خارج الكويت، وشباب صغار. فأنا أتمنى أن الشيخ أحمد النواف سمو رئيس مجلس الوزراء أن لا تأتي الانتخابات إلا مراسيم العفو عن المهجرين والمسجلين يعني خالصة. وهذا هو اللي يتمناه، ويتمناه سمو الأمير، ويتمنى كل الكويت، عودة عيالنا المهجرين، خروج عيالنا المساجين بإذن الله. دكتور خالد شخير المطيري، مرشح الدائرة الخامسة، يعطيك العافية وشكرا لك ولوجودك معنا اليوم. الله يطول بعمرك ويحفظك يا أبو فارس. حياك الله. في أمان الله.